السلام عليكم. اليوم جبت لكم الوصفة نتاع واحد العصير بنين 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 بنين، احسن من العصير نتاع المصانع، وتجربوه وتردوا عليا. Alors الوصفة كيفاه؟ نحكمو تشين، مش شرط يكون تشين كبير، مش شرط يكون حلو، مش شرط يكون طامسون، l'essentiel n'importe quelle orange و sanguine هذاك الاحمر. Alors نغسلوه مليح ونقلعو له ال zeste ونقشروه، نرميو هذيك la peau ونحتفظوا بال zeste ونحطوه في قدره، نزيدو عليه هذاك التشين اللي كنا نكونوا قطعناه ونكبو عليه شوية تاع الماء ونحطوه فوق النار، يقعد بالك يقعد 5 minutes ولا ويكون طاب. ما نخليوهش يغلي بزاف، une fois يهز الغليه نحيوه، نطحنوه بال mixeur ومن بعد نصفيوه. كي نصفيوه غادي نريكوبيريو هاد la pulpe، نرجعو نكبو عليها شوية نتاع الماء، يعني نشلوها مرة ونصفيوها une deuxième fois ونرميوها. Alors هذا اللي تحصلنا عليه c'est le concentré. نديرو كيله منه plus كيله نتاع الماء plus السكر، كل واحد شحال.